حيوا الحرامية. شنو هاي مصقعين البيان؟ ايش لاعبين بنفسكم؟ نزع. انا لو ذوق ماما جابت لنا ذن تيشيرتات، ترى ذن باقي الدول الاوروبية والاجانب مال لصوص ومافيات. جابت لي تلثومه، ادري حرامية احنا نريد نروح نحش، لا والمصيبة تريد ننام بيهن. بزح راسي تحت درفش. ماما هاي اذا نروح بيهن بالمدرسة لازم بالجنطه ما نحط كتب، كل ناخذ لنا مشط وشسوار كان نشط، لان من تنزع القباع كل واحد درفش اهلكم عبالك عثق. والمصيبة مو هنا، المصيبة انا خشمه منها عالية، من اسد السحاب يعرها. عليش تضحك كأنك driver؟ والله ما البسه لو على قصر قفتي، سهلة سلاح النينجا.